السلام عليكم ورحمة الله. أخواتي إخواني محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، تبارك الله عليكم. كيف أنتم؟ كيف هي الأحوال الصحيحة، العائلة، الوليدات؟ كل شيء بخير. أتمنى أن يكون الجميع بخير وعلى خير. بالنسبة للكينتي ديال اليوم، ربما كان سهل، كلشي استفد. اخوان ديالنا الحمد لله كاملين استافدوا، واخا البركه قليله. المهم كما كنقول لكم دائما، بنادم واخا يربح اللي ربح خصو غير ما يخسرش من جيبو، واخا يكون داكشي قليل ربحو، لا غدا يلقى باش يلعب، ما يلعبش من ديالو، يلعب داكشي اللي خدا من عندهم هما. الحمد لله كيف ما بغى يكون الحال. كاين ديزوردرات، كاين بونيسات كات، بونيسات 3 الجد، بونيسات كات كذلك. كاين لي ديزوردر ديال الكينتي طاحوا عندنا الدراري كاملين تقريبا اليوم، ولكن كيف ما قلت لكم البركه قليله، ولكن الحمد لله. بالنسبه لابواط نوار ديالنا، ها هي عطات الخمسة والربعة والعشرة. بالنسبه لديرنيير مينيت عطينا 10 جات، هي هادي. عطينا 5 جا ضرب الطيط، جوج جو بونس تكلاسا تكلاس جوج جو بونس تكلاسا ويتيام، وي تكلاسا ويتيام. بالنسبة للسيليكسيون كانت ها هي 4 5 6، هي كانت من الأول 15 جوج 4 5 6 10 14 1. كانت عندنا لا سيربريز الويت جات سيزيام تا هي. على أي كان كما قلت لكم كانت الأمور مزيانة، واخا البركة قليلة، المهم بخير وعلى خير. إذا غادي ندوزو إن شاء الله للتحليل ديالنا ديال الكورسة. وإلا نقول لكم واحد القضية راه تموتوا عليا بالضحك، راه درت التحليل ودرت الفيديو وساليت وحطيتو كيتيليشارجا باش يدوز لعندكم، ما نعرف ليسباس ولا داكشي، مشيت نيطويي وهو كيدوز الفيديو، صدق نيطويت كلشي ونيطويت حتى الفيديو مشى. كلشي انا كنضطر دابا باش نعاود من جديد. بون ماشي خساره في وجهكم، مرحبا. اذا غادي ندوزو ان شاء الله للتحليل ديالنا ديال الكورسه ديال غدا اللي مغاديش نطولو فيه. الكينتي ديال لوكات 6 2020 اللي غيكون في كليروفونتين، ريونيون 1 كورس 5 بلا، هانديكاب 1600، لاكورد ادروات غازون. غيكونوا 16 ديال لي بارطون. الديبار غادي يكون مع الوحده قلق 70. بالنسبه لو نيميرو 15 ديكلاري نون بارطون، سيتادير 15 ما غاديش يجري. دونك غادي ندوزو ديريكتومون لو نيميرو 4. هذا جينيتور مال فحل، عنده 4 ديال السنوات، ريغي في لا ميوزيك ديالو. ولكن اول مره غادي يدير هاد التيران هذا، ولكن ماشي لا ديستونس، لا ديستونس دايرها ومزيان فيها في دي زوتر بوديوم. كيدير كاع لي صول، كيضرب الرمله، كيضرب الغازون، كيدير من البون حتى الطريلور. عنده المشكل اللي عنده شارجي شي شويه متقل، ولكن كان الاختيار ديال بودو انه يركب عليه. مادام اختاروا بودو باش يركب عليه، حتى حنا غنختاروه معاه وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو ان شاء الله المنافس اخر، انوتر كونكيرون، اللي هو غيكون الرقم 6 لو 6. هذا حتى هو مال جينيتور فحل، عنده 4 سنوات، طري ريغولي. اول مره غادي يدير هاد التيران هذا، يعني il débute sur ce terrain. ولكن مخير في لا ديستونس ديال 1600. هاد السيس هذا سي ان 4 4، هذا 4 4.
4x4 سيتادير كيدير قاع لي صول، ما عندوش مشكل لا في الليجي ولا في البون ليجي ولا في البون ولا في بون سوبل ولا في السوبل ولا في طري سوبل ولا في الكولون ولا في اللور ولا في طري لور، ما عندوش مشكل، غير عطيه الدكاكة. المشكلة اللي عنده هو شارجي شي شوية بالنسبة للبوا ديال الجوك ديالو، غير بالنسبة لافالور ديالو راه مزيان، عنده 38.5 مسيبورطيها و ديجا داخل بها. المشكل اللي عنده هو داك شويه ديال الثقل ديال لو جوك اللي تزايد، جو بونس زايده واحد 2.5 كيلو حتى ل3. غادي ندوزو ان شاء الله الان نوتر كونكيرون اللي غادي يكون هو الرقم 8 نيميرو 8. هذا هونغر عنده 5 سنوات. من شهر 11 2019 حتى لهاد الكورسة هادي اللي غادي يجري غدا ما دار والو، لا ميوزيك ديالو مضعضعه من التاريخ اللي قلت لكم حتى الكورسة اللي غيجري غدا، لا ميوزيك ديالو ما كتفرحش. علاش؟ لانه كان دار واحد لو سيكسي قبل من هاد لادات هادي و تبيناليزا ب3 كيلو ونص، كان نزل عليه الهونديكابور ب3 كيلو ونص، 3.5 دو بيناليتي. دابا رجع لواحد لا فالور اللي هي 38 جوابل بالنسبه ليه. هاد العود هذا كيغنيو به بزاف. انا ما نقول لكم واحد القضيه، انا ما معمرش ليا عينيا، ولكن ما يمكنش غنفرط في نعوم ضد التيار. غادي نحطو بور اون سيربريز، وإلا بقات له البلاصه لداخل غادي ندخلو لداخل، ما بقاتش له البلاصه راه غنخليه في السيربريز. غادي ننتقلو ان شاء الله المنافس اخر النوتر كونكيرون اللي غادي يكون هو الرقم 9. لو نيميرو 9 هذا هونغر عنده 6 ديال السنوات، ريغولي ان سور سو باركور، يعني ديجا دار هاد الباركور في هاد التيران مرة واحدة دخل فيها. كان دارها في هاد التاريخ ديال قديم شوية، لو 20/10/2017 دار هاد الباركور ودخل فيه في 20/10/2017. ومن داك الوقت ما دارش هاد التيران هذا، من هاد لادات اللي قلت لكم ما جراش في هاد لو تيران هذا. وكنضرب هاد الكورسة هادي كنضربها بواحد لا فالور طايحة بزاف ديال 25.5، كان ديك الساعة ديبيطون. دابا غادي بلا فالور 38، يعني ما بينو وبين يقدر يسيبورتيها. مي واعر في 1600 كيتقنها. هاد العود هذا كنظن غيكون هو التسيدر ديال لاكورس، وكنتمنى زعما الصراحة، لان الا جا هاد العود هذا غادي يهز شوية لا فالور. دونك كنتمنى انه يكون في لاريفي بارمي لي 5. انا غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي، غادي نغامر به. دونك غادي نمشيو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 11 لو 11 مال عنده 4 ديال السنوات. رغم حداثة سني هاد العود هذا عنده 4 سنين، دار بزاف ديال الكينتيات. يعني واعر ريغولي صراحة. عنده اون بون ريوسيت في لي دو سول، سوا في لو صابل سوا في لو غازون. كيضرب الغازون كيضرب لو صابل ما عندوش مشكل.
عنده ان فالور اللي هي سيبورتابل بالنسبه ليه هويا، عنده ان بون بوا، عنده مشكل صغير اللي هو لي ستال، عنده نيميرو à l'extérieur جو بونس، يمكن غادي في 14 جو بونس. الا حط لا بوينت دو فيتاس ديالو وخرج مجهد وخرج مزيان وتبلاصه مع لي شوفو دو تيت، كونوا على يقين بانه غادي يكون في لاريفي. دونك انا غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي ان شاء الله. غادي ننتقلوا ميزامي الى ان نوتر كونكيرون، منافس اخر، وهاد المره نانا فاميلا جيمو عندها 4 سنوات. اول مره غادا دير هاد التيران، ولكن ماشي اول مره غدير هاد لا ديستانس ديال 1600، يعني ديجا دايرها. عندها اون بون فالور اللي هي 37، غادا ب 37 دو فالور. عندها بون نيميرو دون لي ستال نيميرو 7، جات اون با دو طابلو، يعني البوا ديالها مقاد. دونك غادي نحطها في لا سيليكسيون ديالي بور اون بون بلاص ان شاء الله. عندنا دي زوتر شوفو، حنا قلنا باختصار عندنا دي زوتر شوفو، لان كما كنقول غنقول لكم غندوزو لا سيليكسيون ديالنا ولا بواط نوار، ولكن ما انتهيناش من التحليل ديالنا، غير لخصناه، لان كاينين دي زوتر شوفو غادي نتلقاوهم في لا سيليكسيون ما هضرناش عليهم ربحا للوقت. دونك غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا ولا بواط نوار، واللي غادي يكونوا ان شاء الله كالاتي. غير الله يجازيكم بخير اخوتي، ما تنساوش دعمونا لي لايك، الله يحفظكم، الله يرضي عليكم، الله يجازيكم بخير. لي لايك شجعونا تانتوما ودعمونا. وكنشكر كاع الاخوان اللي معايا في القناه، سواء داخل او خارج ارض الوطن، المغاربه خوتي، او الناس اخرين من دول اخرى، لي زوتر باريور دوتر باي. جولي ريميرسي. وما تنساوش ديروا لا ديفيزيون لي فيديو ديالنا باش يشوفوهم اخوان اخرين، وبدورهم يديروا لهم لا ديفيزيون باش يزيدوا يتعرفوا عنا الاخوان. واللي اول مره كيشوف القناه ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا منا كل جديد، وكنتمنوا اننا نكونوا عند حسن ظنكم ان شاء الله. وكنشكر كذلك الاخوان اللي تزادوا معايا اليوم في القناه جدادين، كنقول لهم مرحبا بكم في القناه ديالكم، قناه فتيح حسن تيوف، قناه الاصدقاء، قناه الجميع. اذا ننتقلوا ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ولا بواط نوار. لا سيليكسيون ديالنا ديال الكينتي دو 4 6 20 20 غادا تكون كالاتي. عندنا 14 11 2 4 9 6 8 اي 16. أعيد لا سيليكسيون ديال قناة فتحي حسن تيرف بور لو كينتي دو دومان 4 6 2020 غتكون هي 14 11 2 4 9 6 8 و 16. أعيد 14 14 11 2 4 9 6 8 و 16. بالنسبة للمفاجأة او لا سيربريز ديال القناة غادي تكون هي 3 اي 5. المفاجأة غتكون ان شاء الله هي 3 5. الاخوان اللي كيجربوا لي زيكس ما فيها بس يرشوا بهم اللور، ربما تكون شي حاجة. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله لابواط نوار دو لاشين فتحي حسن تيرف، العلبة السوداء لقناة فتحي حسن تيرف 6 11 8 اي 14. أعيد العلبة السوداء، أرقام العلبة السوداء الخاصة بالقناة 6 11 8
و14 6 11 8 14. الى هنا خوتي خواتاتي نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن لا سيليكسيون ومن العلبة السوداء. كنتمنى انني نكون فتكم بما فيه الكفاية، واجتهدوا نتوما. بنادم يجتهد، ما تعولوش كاع على كلشي من عندنا. بنادم يتصنت للتحليل، ياخد اللي فيه الكفاية، يدير اون باز، واللي مسك عليه الله وبغى يلعب تمنية د الخيل الله يجيب له التيسير، واللي كيبغي يقصر خفيف يدير اون باز، يستافد مزيان من التحليل وياخد اون باز ويرش اللور والله يجيب له التيسير كذلك. وما تنساوش اخوتي الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم، ولي لايك اخوتي، الله يحفظكم، وليلة سعيدة، والى غدا ان شاء الله اذا كان شي جديد بالنسبة لا ديرنيير مينيت وشي حاجة اخرى معها، او اذا كان شي مستجد ان شاء الله شفناه رحنا غنقولوه لكم في شي 2 مينيت. دونك الى اللقاء اخوتي خواتاتي، وليلة سعيدة وتصبحون على خير، ودعواتكم اخوكم فتيح حسن كالعادة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.